اقسم بالله الاعلام عندنا واصل لمرحلة من التفاهة شيء ما بيستوعبه عقل. اذا بتجيب طفل صغير حاليا بتقول له تعال شوف تفاهه الاعلام، بيقول لك روق، انا على هاي الحالة اعتبر شخص كبير وشخص واعي. خلينا نشوف هذا الفيديو لحتى تفهموا قصدي وعن شو عم بحكي. بترشح حالك رئيس جمهورية سوريا؟ انا برشح حالي maximum رئيس الحمادات جمهوري، بس هذا سقفي انا. ترشح حالك تصير رئيس لسوريا؟ ليش محسسيني انه نحن بسوريا غنم او النا دنب يا ولاو يا بول؟ شو بيك خيي، عمول معروف ترى 25 30 مليون انسان نحن. اي حدا معه مايك يلا انزل او بترشح حالك تصير رئيس لسوريا. انا كلامي ما على الشامي ولا بخص الشامي، مشان ما يجوا الكلبوبات تبعه هلا يحكوا لي ليش عم تحكي على الشامي وكفرت بالاله تبعنا. استغفر الله العظيم، انا ما لي علاقة فيه لهذا البني ادم، انا عم بحكي على اللي سال السؤال. اقسم بالله الاعلامي اللي سال السؤال لازم كان ينرد عليه، انت تكسر من الاسئلة. ولو والله العظيم